كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غادي نشوفوا الميكرو ليكونومي، غنشوفوا التتمه ديال بارتي 1. اليوم غادي نهضروا على لوطو مارجينال دو سبستيتيسيون اللي هو الرمز ديالو تي ام اس، اللي كيساوي ليتيليتي مارجينال دو اكس على ليتيليتي مارجينال دو ايغريك كتساوي بي دو اكس على بي دو ايغريك. وكاين لا كونترانت بيدجيتير، هاد لا كونترانت بيدجيتير كتساوي ار ايغال هاد ار هو الغوفوني ايغال اكس بي دو اكس بليس ايغريك بي دو ايغريك. كنستعملوا هاد العلاقات بجوج باش كنجبدوا واحد الكيستيون اللي هو يقدروا يسولوك يقولوا لك اعطينا لو شوا اوبتيمال، يعني غنجبدوا اكس و ايغريك القيمه ديالهم، اولا كيقول لك لي كوردوني اوبتيمال، اولا الباني دو كونسوماتور، اولا الكونتيتي دو كونسوماتور، اولا يمكن ليه يقول لك لا كونتيتي كي ماكسيميز لا ساتيسفاكسيون. وكاين لا كونتيتي اوبتيمال. كاين عاوتاني يقدر يسولك يقول لك اعطيني لا كومبينيزون اوبتيمال اولا لوبتيمون. المهم هاد لي كيستيون كاملين كيعبروا على حاجه وحده، اننا خصنا نجبدو اكس و ايغريك، خصنا نجبدو القيمه ديالهم انطلاقا من هاد جوج ديال العلاقات. وكاين هاد المبيان اللي كيمثل لينا لو شوا اوبتيمال، يعني الاختيار الامثل او المناسب. يعني كل نقطة من هذا المنحنى كتمثل لو شوا اوبتيمال، يعني الاختيار المناسب او الامثل. غادي نشوفوا دابا واحد ليكزامبل باش نفهمو مزيان. La fonction d'utilité d'un consommateur se présente comme suit. عطينا la fonction ix y égale 5x au carré y. La contrainte budgétaire correspondant R égale x p de x plus y p de y. عطينا الغوفوني كيساوي القيمة ديالو هي 180، x كتبقى x، بي دو x عطينا القيمة ديالها اللي هي جوج، زائد بي دو y القيمة ديالها عطينا لينا هي 4 و y كتبقى. المهم قال لينا في الكيستيون الاولى ديتيرميني لو شوا اوبتيمال، يعني خاصنا نجبدو x و y. خاصنا نجبدو x القيمة ديالها شحال تكون و y خاصنا نشوفو القيمة ديالها. اول حاجة كنبداو بها كناخدو هذيك تي ام اس اللي كنت قلت لكم في الاول، يعني هذيك العلاقة الاولى اللي خصنا نخدمو بها. تي ام اس ايغال ليتيليتي مارجينال دو x على ليتيليتي مارجينال دو y ايغال بي دو x على بي دو y. غادي نجبدو اول حاجة هاد تي ام اس. هاد ليتيليتي مارجينال دو x كتعني الاشتقاق، يعني كيف ما قرينا في الباك اشتقاق ديال الدالة لو ديريفي. اول حاجة غنشقو بالنسبة لاكس ونشتقو عاوتاني بالنسبة لايغريك. غادي ناخدو الفونكسيون ديالنا عندنا هي ايغريك اكس ايغريك ايغال 5 اكس او كاري فوا ايغريك. الا اشتقينا ليتيليتي مارجينال دو اكس، الا اشتقينا بالنسبة لاكس غتبقى لينا غنهبطو الاو كاري غتولي هي 10 اكس و ايغريك كتبقى، دونك غتولي عندنا ليتيليتي مارجينال دو اكس 10 اكس ايغريك. نشتقو دابا بالنسبة لايغريك، غادي نمشيو للفونكسيون ديالنا غادي تولي عندنا هي 5 اكس او كاري. ايغريك غتولي ببلاصه واحد حيت شقيناها. ليتيليتي مارجينال دو ايغريك ايغال 5 اكس او كاري. دابا حنايا جبدنا ليتيليتي مارجينال دو اكس و ليتيليتي مارجينال دو ايغريك، غادي نعوضوهم. غادي نمشيو للتي ام اس كيساوي ليتيليتي مارجينال دو اكس على ليتيليتي مارجينال دو ايغريك، غنعوضوهم. ليتيليتي مارجينال دو اكس اللي هي 10 اكس ايغريك على ليتيليتي مارجينال دو ايغريك اللي هي 5 اكس او كاري. غادي نختازلو اكس مع اكس غتبقى كتساوي بي دو اكس على بي دو ايغريك. غادي نمشيو دابا ملي اختزلنا هاد اكس مع اكس غتبقى عندنا 10 ايغريك على 5 اكس كتساوي جوج على 4. جوج على 4 منين جينا عوضنا بي دو اكس بالقيمة ديالها و بي دو ايغريك بالقيمة ديالها. الا مشينا للفونكسيون ديالنا الكونترانت بيدجيتير غاعطينا بي دو اكس قلت لكم القيمة ديالها اللي هي جوج، وعطينا بي دو ايغريك القيمة ديالها اللي هي 4، دونك غتولي جوج على 4. حنا دابا خاصنا نجبدو
إكس بدلالة إكغيك أو إكغيك بدلالة إكس. غادي نمشيو نجبدو إكغيك بدلالة إكس، غادي نشدو 10 نقسموها على 5 غتولي هي جوج إكغيك إكس. دونك هي هادي جوج إكغيك إكس كتساوي جوج على 4. غادي نطلعو إكس حدا جوج ونهبطو جوج حدا 4، دونك غتولي إكغيك إيكال 2 إكس على 8. حنا دابا جبدنا إكغيك بدلالة إكس. غنمشيو الكونترانت بيدجيتير اللي هي هادي 180 إيكال جوج إكس بليس 4 إكغيك. غادي نعوضو في إكغيك، فيما نلقاو إكغيك في هاد العلاقة ديال الكونترانت بيدجيتير غادي نعوضوها بهاد القيمة اللي هي 1 على 4 إكس. دونك غتولي 180 كتساوي جوج إكس زائد كانت عندنا 4 إكغيك، غنخليو 4 والإكغيك نعوضوها بواحد على 4 إكس، 1 على 4 إكس اللي هي هادي. غادي نعوضوها غتولي عندنا 4 في 1 على 4 إكس، غتختزل 4 مع 4 غتبقى عندنا إكس. دونك 180 كتساوي جوج إكس زائد 1 إكس اللي بقى عندنا اللي هي 3 إكس. غادي نجبدو دابا إكس، القيمة ديال إكس. دونك إكس اللي هي 180 على 3 إلا حسبناها في الكالكيل غتعطينا 60. دونك القيمة ديال إكس اللي هي 60. حنا جبدنا دابا القيمة ديال إكس، خاصنا نمشيو نجبدو القيمة ديال إكغيك. دونك هاد 60 غادي نعوضوها في إكس اللي كاينة في الفونكسيون ديال إكغيك. إكغيك كانت عندنا اللي هي 1 على 4 إكس، غادي نعوضو فيها إكغيك تساوي 1 على 4 إكس، غادي نعوضو إكس ب60 غتولي عندنا 60 على 4. 60 على 4 اللي هي هادي إلا حسبناها في الكالكيل غتعطينا 15. دونك القيمة ديال إكغيك كتساوي 15. حنا دابا جبدنا ليهم الكيستيون ديالهم اللي قال لينا ديتيرميني لو شوا اوبتيمال. دونك اكس ايكال 60 و ايكغيك ايكال 15. غنكتبو ليهم دونك لو شوا اوبتيمال دو سو كونسوماتور اي اكس ايكال 60 ايكغيك ايكال 15. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي وما يكونش عندكم حتى اشكال ان شاء الله، وغادي نشوفوا واحد لابليكاسيون ثانيه باش نفهموا اكثر. دابا غادي نشوفوا هاد لابليكاسيون نيميرو 2 باش نفهموا اكثر. اول حاجه عطينا considérons un consommateur dont la fonction suivant u de x y égale y عامل x زائد 1. عطينا الفونكسيون ديال الكونسوماتور هي هادي. الكيستيون 1 اللي عطاونا calculer le taux marginal de substitution يعني TMS. في الكيستيون 2 calculer les prix P de x et le prix P de y des deux biens يعني ديال P de x و ديال P de y. La question 3, sachant que le revenu du consommateur est 150 dirhams, يعني R égale 150, et que les quantités optimales consommées X كتساوي 7 et Y كتساوي 2، يعني عطاونا X القيمة ديالها هي 7 و Y عطاونا القيمة ديالها هي 2. قال لنا déterminer le niveau de satisfaction اللي غيكون هو U. لو نيفو دو ساتيسفاكسيون كيكون هو اي. نشوفوا القيمه ديالو شحال. المهم بالنسبه للكيسيون دو قال لنا غتجبدوا بي دو اكس و بي دو ايغريك. كنا كنجبدوا في لو شوا اوبتيمال كنا كنجبدوا اكس و ايغريك، دابا هنا العكس ولكن نفس الطريقه نفس الخدمه. المهم نبداو اول حاجه في الكيسيون كالكول لو طو مارجينال دو سبستيتيسيون تي ام اس. عندنا الفونكسيون ديالنا اي دو اكس ايغريك كتساوي ايغريك عامل اكس زائد 1. غادي نشرو باش تسهل علينا العمليه. دونك غتولي عندنا الفونكسيون ديالنا اي دو اكس ايغريك كتساوي ايغريك اكس زائد ايغريك. تي ام اس عارفين بان تي ام اس كيساوي ليوتيليتي مارجينال دو اكس على ليوتيليتي مارجينال دو ايغريك كيساوي بي دو اكس على بي دو ايغريك. حنا غنخدموا بهاد ليوتيليتي مارجينال دو اكس على ليوتيليتي مارجينال دو ايغريك حيت عندنا فونكسيون. دونك فيما يبان لكم ليوتيليتي مارجينال يعني راه غنديروا الاشتقاق لهذيك الداله هنايا بالنسبه لاكس وهنايا بالنسبه لايغريك. هنا مشينا للفونكسيون ديالنا اللي هي هذه بعد ما نشرناها غادي نشتقوا. الا اشتقينا ليوتيليتي مارجينال بالنسبه لاكس غتولي عندنا هي ايغريك، حيت هاد ايغريك غتمشي زيرو غتبقى عندنا اكس ايغريك غنشتقوها غتبقى عندنا هي ايغريك. اما ليوتيليتي مارجينال دو ايغريك
الا اشتقينا هنا في هذه الفونكسيون غنشتقو دابا بالنسبه لايكغيك، غتبقى عندنا اكس زائد واحد، يعني ايكغيك في اكس الا اشتقيناها غتبقى هي اكس زائد ايكغيك غتبقى في بلاصتها واحد. دونك هذا هو الاشتقاق ديالها. بالنسبه للتي ام اس غيولي عندنا على هذا الشكل التالي، غير غادي نعوضو بالنسبه لوتيليتي مارجينال دو اكس لقينا هي ايكغيك، ولوتيليتي مارجينال دو ايكغيك لقينا هي اكس زائد واحد. غادي نعوضو اشولي عندنا تي ام اس كيساوي ايكغيك على اكس زائد واحد. هذا هو الجواب ديال الكيستيون ا. بالنسبه للكيستيون 2 قال لنا جبدوا لنا بي دو اكس و بي دو ايكغيك. بي دو اكس و بي دو ايكغيك غادي نخدموهم بنفس الطريقه باش كنا كنجبدوا لو شوا اوبتيمال. التمرين اللي قبل من هذا كيف ما جبدنا اكس و ايكغيك غادي نجبدوا هاد بي دو اكس و بي دو ايكغيك نفس البرانسيب. اول حاجه كنخدموا بالتي ام اس والعلاقه ديال كونطرانت بيدجيتير اللي هي ار كتساوي اكس بي دو اكس زائد ايكغيك بي دو ايكغيك، والتي ام اس كيساوي ليوتيليتي مارجينال دو اكس على ليوتيليتي مارجينال دو ايكغيك تساوي بي دو اكس على بي دو ايكغيك. غادي نعوضوا هاد ليوتيليتي مارجينال دو اكس على ليوتيليتي مارجينال دو ايكغيك بالقيمه ديالهم اللي كنا جبدنا ديجا. كانت خرجت لينا هي ايكغيك و اكس زائد واحد اللي هي اللي عطاتنا التي ام اس. ايكغيك على اكس زائد واحد غادي نعوضوها كتساوي بي دو اكس على بي دو ايكغيك. حنا باغيين بي دو اكس و باغيين بي دو ايكغيك القيمه ديالهم. اذا غادي نشوفوا دابا نجبدو وحده بدلاله الاخرى، يا اما بي دو اكس بدلاله بي دو ايكغيك ولا بي دو ايكغيك بدلاله بي دو اكس. غادي نعوضو هاد ايكغيك و اكس بالقيم ديالهم حيت كانوا عطاوهم لينا في التمرين. كانوا قال لينا بلي اكس كتساوي 7 و ايكغيك كتساوي 2. دونك غتولي عندنا 2 على 7 زائد 1 غتولي عندنا 2 على 8 كتساوي بي دو اكس على بي دو ايكغيك. هي اللي كتبت هنايا 2 على 8. 2 على 8 كتساوي بي دو اكس على بي دو ايكغيك. وهاد العلاقه ديال كونطرانت بيدجيتير عوضنا الغوفوني بالقيمه ديالو اللي هي 150. ار كان قال لنا كتساوي 150 و اكس قال لنا هي 7 ايكغيك قال لنا هي 2. عوضنا العلاقه ديالنا. غادي نجبدو دابا بي دو اكس بدلاله بي دو ايكغيك. غادي نطلعو بي دو ايكغيك هنايا حيت القسمه كتولي ضرب. المهم بي دو اكس كتساوي 2 على 8 بي دو ايكغيك. ملي جبدنا دابا هاد بي دو اكس كتساوي 2 على 8 بي دو ايكغيك غنمشيو لهاد العلاقه ديال كونطرانت بيدجيتير وفيما يبان لينا بي دو اكس غنعوضوها ب2 على 8 بي دو ايكغيك اولا 1 على 4 حيت 2 على 8 هي 1 على 4 كيف ما كاتب هنايا. نختازلو غتبقى عندنا هي 1 على 4 بي دو اكس كتساوي 1 على 4 بي دو ايكغيك. المهم فيما نلقاو في الكونطرانت بيدجيتير بي دو اكس غادي نعوضوها ب 1 على 4 بي دو ايكغيك. غتولي عندنا 7 كانت 7 في بي دو اكس. بي دو اكس غنعوضوها بالقيمه ديالها اللي هي 1 على 4 بي دو ايكغيك زائد 2 بي دو ايكغيك كتساوي 150. غادي نحسبوا هادشي في كالكيل. 7 على 4 زائد 2 نحسبوها في الكالكيل غتعطينا هي 15 على 4. 15 على 4 بي دو ايكغيك كتساوي 150. بي دو اكس بقات القيمه ديالها هي هادي. دابا نجبدو بي دو ايكغيك. بي دو ايكغيك كتساوي 150 في 4 على 15. طلعنا هاد 4 حدا 150 حيت القسمه كتولي ضرب، وهاد ال 15 اللي كانت فوق هبطنا لتحت. الا حسبتوها في كالكيل غتلقاو بي دو ايكغيك كتساوي 40. ملي لقينا بي دو ايكغيك كتساوي 40 غادي نعوضوها في بي دو اكس. بي دو اكس كتساوي 1 على 4 في بي دو ايكغيك. هاد بي دو ايكغيك اللي عوضناها ب 40 كيف ما درت هنايا 1 على 4 في 40 غتعطينا هي 10. دونك بي دو اكس خرجت لينا 10 بي دو ايكغيك خرجت لينا هي 40. هذا هو الجواب ديال كيسيون 2. بالنسبه لكيسيون 3 قال لنا ديتيرميني لو نيفو دو ساتيسفاكسيون اي. غادي نجبدو القيمه ديال اي شحال. اي عارفين بان هذيك الفونكسيون اللي عاطينا اي كتساوي ايكغيك عامل اكس زائد واحد. غادي نعوضو بالقيم ديالهم ايكغيك بالقيمه ديالو اكس بالقيمه ديالها. ايكغيك عندنا هي 2 اكس هي 7 وغادي نحسبو. دونك اي كتساوي هي 16. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد التمرين وعاودوا خدموه، وإلا ما فهمتوش شي حاجه صيفطوا لي في الكومونتير وهذيك الساعه انا نخدم معكم وغادي نلوح لكم تمارين جداد ان شاء الله باش تعودوا على الخدمه وغيجيكم هذاك الشيء سهل. كنشكركم على المشاهده ديال هذا الفيديو وما تنساوش تابونوا معايا باش يوصلكم كل فيديو كنلوح.
الى اللقاء ان شاء الله، نتلاقاو في فيديو جديد.